يا ليلة العيد أنستينا وجددتي الأمل فينا. إيه حكاية أغنية يا ليلة العيد دي؟ تعالوا معايا أقول لكم. أغنية يا ليلة العيد لأم كلثوم هي الأغنية الرسمية لأي عيد. بمجرد ما بنسمعها تلقائيا بنحس بالعيد وأيام فرحة العيد. أغنية يا ليلة العيد من كلمات الشاعر أحمد رامي وألحان رياض السنباطي، وغنتها أم كلثوم سنة 1939 في فيلم دنانير، وكانت بتمدح فيها هارون الرشيد ووزيره جعفر، وقالت: يا دجلة ميتك عنبر وزرعك في الغيطان نور، يعيش هارون يعيش جعفر ونحيي ليكم ليالي العيد. لكن بقى التغيير الجذري للأغنية لما غنتها في النادي الأهلي سنة 1944، وحضرها جلالة الملك فاروق ملك مصر والسودان. فغنت أم كلثوم وقالت: يا نيلنا ميتك سكر وزرعك في الغيطان نور، يعيش فاروق ويتهنى ونحييله ليالي العيد. يعني أم كلثوم غيرت نهر دجلة بنهر النيل، وفكت هارون وجعفر مع بعض بعدد واحد ملك، هو الملك فاروق ملك مصر والسودان. وبعدها راحت مكملة جزء من أغنيتها حبيبي يسعد أوقاته، وقالت لفاروق: حبيبي زي القمر قبل ظهوره يحسبوا المواعيد، حبيبي زي القمر يبعث نوره من بعيد لبعيد، والليل عيد على الدنيا سعيد. ساعتها الملك فاروق منح أم كلثوم لقب صاحبة العصمة، وكانت الست الوحيدة اللي من خارج الأسرة العلوية تاخد اللقب ده، لأن اللقب ده بيلقب بيه فقط الأميرات اللي منحهم الملك وسام الكمال. فضلت أم كلثوم من سنة 1944 لسنة 1952 بتغني الأغنية بالكلمات الجديدة: يعيش فاروق ويتهنى ونحيله ليالي العيد، لحد ما قامت ثورة ضباط الجيش سنة 1952. على طول أم كلثوم غيرت لتاني مرة كلمات الغنوة، وخرجت الملك فاروق بره أغنيتها خالص، وقالت بعد التعديل: يا نيلنا ميتك سكر وزرعك في الغيطان نور، تعيش يا نيل ونتهنى ونحيي ليك ليالي العيد. لكن بقى بعيد عن أي حاجة وبعيد عن تغيير كلمات الغنوة أكتر من مرة، أغنية يا ليلة العيد لأم كلثوم هي واحدة من أجمل الأغاني اللي بتحسسنا بجمال ليالي العيد وفرحتنا بيه. ويا ليلة العيد أنستينا وجددتي الأمل فينا، وكل سنة وانتم طيبين، ورحم الله الملك فاروق والسيدة أم كلثوم. وبس كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.